دابا حاليا انا كنشوف السوشيال ميديا، راه ولينا كنشوفوا كوارث. الا مشيتي معايا للتيك توك، وواحد تيكب عليه الماء وتيقول انا بطه، انا بطه، ارسلوا لي اسد. اش هاد؟ ربي يعزك انك انسان وكترد راسك حيوان باش يصيفطوا لك واحد اسد ب 1500 درهم ولا ما عرفتش هادشي. انا ما كنفهمش هاد الناس كيقول لك لا الفقر، لا، انا ما كنامنش بالفقر. هذاك مبرر psychologique كيعطيوه باش يبرروا هذوك الافعال ديالهم. اما الانسان اللي نفسه حارة راه كتلقاه الله يجعلو كيمشي يهز الصنادق في الجملة وما يديرش هذه الحالة وما يبينش مرته في هذاك. كاينين الناس، كاينين des couples ممكن انهم تيبانوا متفاهمين. المهم des couples يعني حتى le contenu يقدر يكون انه محترم، ولكن ملي كتوصل المسالة ديال المعايطه وتنديروا المقالب، ولكن هما فهمتي، هي لابسه واحد اللباس في الشكل وغندير مقلب وداك الشيء، باين شنو هو الهدف. هو راضي على انه مرته تظهر في هذيك الصوره. هذا مؤسف جدا.